أحبك الحق والإحسان يا روحي. بابا أحبك الحق والإحسان يا روحي. بابا بابا أحبك والإحسان يا روحي. بابا يا روحي. بسم الله الرحمن الرحيم. والأرض إن الإنسان وعمل الصالحات وتواصى الحق. صدق الله العلي العظيم. يقول بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك. صدق الله